بس حسي بالزلة عم ياكل، مش انا، لانه كل مالنا عم يكبروا. يلا bye. شو قال لنا؟ عشي بيشبه وجهي؟ ما هن بيعرفوا عشي بيشبه وجهي. يلا رح سكر انا. ليك حجيب لك حنونه كمان. هاي حنونه. وين هاي حنو؟ هاي كمان بدها تنشهر. تعي حبيبتي تعي، كل واحد بده ينشهر يطلع معي بال live بيحكي علي. لا انا في فرق، انا بدي انشهر بس ما بدي انشهر. انت بدك تنشمسي؟ ايه لانه انت انشمست. منشوف، ما انت مشموسه خلقه. ليش في حدا بسوريا ما بيعرفك؟ انا؟ ايه انت. انا؟ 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 موجوعة. انا قال مفضوحة أكثر من شو اسمه. عملت لي حالة بريئة. ده انا غلبان. والله بطالعك بفضحك. ايوه انت عم تصور؟ حبيبي حبيبي حبيبي، انت شكلك انت كمان ناوي تطلع معي. عملتوا شاي؟ عملتوا شاي؟ بس شرب الشاي هون. ايه تخبوا بالمخدات. لك انا البتاع كله برا، البس كله برا. روح. لا لا مش مين؟ هون. صار 26000. شو بكن انتو؟ شو الوضع؟ ماشي ماشي الحال، الوضع بس الوضع. ورجيني كيف، ليك كيف قبلي شاي وبتطبخ لي وبتطعميني وبتشربني وبتجيب لي شو اسمه؟ بجيب لك ليك المي، ليك المي. بتجيب لي، لا مش هي بتجيب لي، في حدا تاني بيجيب لي. جيبه خالص. بتعرف شو يعني خالص؟ خالص بيجي. ماني واقفة انا. ايه انتوا هون عم عم يحضروكي، قاعدين معك عم يحضر. أخبارك إيه حبيبي؟ طمني عليك حبيبي، وحشني عليك حبيبي. أخبارك إيه؟ أخبارك إيه حبيبي؟ طمني عليك حبيبي، وحشني عليك حبيبي. أخبارك إيه؟ دلالة الشوق يا حبيبي، والله يا حبيبي، أحكي لك الحكاية واحكي لك الحكاية. Love you. بحبكن قد الدنيا.